spécialité donc psychologie du sport. J'enseigne actuellement, je suis maître assistant أستاذ مساعد للتعليم العالي في المعهد العالي للرياضة والتربية البدنية بقصر الصعيد. Et en même temps, je suis un préparateur mental, donc وخدمت déjà قبل مع beaucoup de fédérations. Donc انتوما مرحبا بكم. هذه c'est pas ma première expérience par rapport les stages هذوما des entraîneurs. Donc ديما لازم يبدا موجود un volet psychologique في كل ستاج. هذايا باش يعاونكم في خدمتكم بارابور دونك ديما الوليدات اللي نهار اخر دونك باش تتعاملوا معاهم والا باش ترينيهم. دونك بارابور للكور هذايا سي اون انتروداكسيون على بسيكولوجي، دونك مقدمه نتاع علم النفس، ومن بعديك اون فا باسي دونك الفولي اللي حشنا به اكثر دونك اللي هو سكون ابل لا بسيكولوجي du développement. Donc, علاش اخترت cette spécialité-là ou cette branche-là de la psychologie على خاطر elle traite donc وإلا تعطينا فكرة أكثر على la personnalité على les conduites تصرفات donc الأطفال من اللي يتولدوا حتى اللي يبلغوا العمر نتاع 11 12 سنة. وهذا يفيدكم برشا علاش على خاطر هذه هي دونك البوبولاسيون ولا هذوما هما الوليدات في العمر هذايا اللي باش يجيو دونك يتريناو عندكم. دونك دوكو كي تبداو عندكم فكره على لا بسيكولوجي دونك دو لونفون تعاونكم برشا دونك في الخدمه نتاعكم. دونك لا vous êtes prêts pour commencer? Oui, bien sûr. Hein? Oui, monsieur. Entre temps زاد حبيت نقول لكم حاجه، اي حاجه دونك دوران سو كور لا، اي حاجه ما تفهموهاش، اي حاجه حسيتوني ما تعديت عليها وما فسرتهاش بالكدا، دونك نيزيتي با ا مانتيرومبر و جو سوي لا دونك بور اكسبليكي. سينو حاولوا خذوا قدامكم donc un bout de papier et un stylo. بعديك si vous avez des questions donc زاد n'hésitez pas donc وقت اللي نكملوا الكور نتاعنا donc si vous avez des questions n'hésitez pas. D'accord? C'est bon? Oui. On peut commencer? Oui. Ben, d'accord. OK. Donc normalement عندكم السيونس هذه وعندكم سيونس اخرى انتم. Oui, c'est Walid. اي donc séance l'autre normalement c'est le jeudi. Normalement, oui. Normalement le jeudi. Donc انا نعم. لحظة نقول لك سي وليد، لحظة. اي لحظة جو كونفيرم معاك. نهار الأربعاء السيونس. أربعة غدوة العشية. غدوة العشية. باهي اون فيرا سا ابري من بعد انا وياك سي صاحبي. باهي مش مشكل. باهي اوكي باهي دونك là on va commencer donc notre cours donc le cours de psychologie pour cette session de formation des entraîneurs. On passe donc قبل ما نبداو donc déjà في اي ماتير قبل ما نبداو لازمنا ديما ناخذوا التعريف وناخذوا ليبيستيمولوجي دونك de cette matière باش نجموا بعديك نتعمقوا فيها. donc on va commencer avec السؤال اللي هو مهم برشا، شنو هي هذه البسيكولوجي وشنو هو علم النفس ووقتاش تخلق دونك علم النفس ومنين جاء وفاش نستعملوه. دونك هذه حاجه مهمه برشا. donc on commence avec qu'est-ce que donc la psychologie. donc l'étymologie du mot psychologie كلمة étymologie donc معناها الأصل ديما متاع الحاجة. donc فما l'étymologie de la psychologie, l'étymologie de la sociologie, l'étymologie des mathématiques, l'étymologie de la physique. donc ديما نفرقسوا المأتى أو السورس متاع الشيء. donc باش نبداو بالl'étymologie du mot psychologie. منين جات هذه le mot psychologie؟
شنو نلقاو ان هي جايه دونك غريك اليونانيه دونك اللي خلقوا والا اللي بدعوا دونك علم النفس هما اليونانيين دونك. وقبل كلمتها بسيكولوجي هذيا قبل كانت يعيطوا لها بسيكيلوغوس دونك باليوناني اسمها بسيكيلوغوس والمعنى نتاعها يتقسم دونك على حسب قسمان الكلمه. دونك بسيكي معناها لام معناها الروح ولوغوس معناها ليتود الدراسه. دونك من قبل من اول ما خرجت هالنمو بسيكولوجي كان المعنى نتاعها دونك سي ليتود دو لام دونك نقولوا احنا دراسه الروح. هذا ايش يفسر لنا؟ يفسر لنا ان لا بسيكولوجي التريت توجور سو كي نو ابارون معناها الحاجه المظاهره هي البسيكولوجي او علم النفس يتدخل فيها باش دونك يفسرها. Et aussi la psychologie est une discipline qui appartient à la catégorie des sciences humaines, العلوم الإنسانية. donc psychologie تنضوي تحت les sciences humaines اللي هما العلوم الإنسانية. به تنجموش تجاوبوني على سؤال باش نعطيه لكم توا. donc العلوم الإنسانية فيها علم النفس وشنو واخر فيها لا psychologie quoi d'autre؟ علم الاجتماع سوسيولوجي. صحيح. هاي quoi d'autre selon vous? Psychosocial. La psychologie l'est plus ou moins. La psychologie sociale, c'est pas une science, mais c'est bon. نجم نقولوا اللي هي l'apparition نتاعها بدات avec le début des années 70. Donc c'est un mélange entre la psychologie et la sociologie. والpsychologie بداتها لها هي. donc quoi d'autre selon vous ينجم يكون تحت les sciences humaines alors? La philosophie. علم الحياة. قول لي قال فما قبل الانترفونونت اش قالت؟ لا فيلوزوفي. صحيح تري بيان لا فيلوزوفي. حب زاد نعلمكم اللي لا فيلوزوفي هي العلوم الانسانيه الكل. دونك لا فيلوزوفي elle appartient aux sciences humaines. به quoi d'autre؟ نكمل لكم. دونك l'histoire elle appartient aux sciences humaines. La démographie, elle appartient aux sciences humaines. Donc, tout ce qui concerne l'être humain, donc tout ce qui concerne l'être humain, voilà l'étude de l'être humain, de son évolution dans les âges, ينضوي donc تحت العلوم الإنسانية أو les sciences humaines. Jusque là, c'est parfait, c'est bon, مفهوم؟ Oui. C'est bon. Donc, نشدوا vite fait les deux mots هذوما. donc pour faire un résumé ايش قلنا donc la psychologie elle vient du grec اليونانية. سير كونيكسيون بالله. تفضل. ليش اسمع نعم تسمعوا فيا ولا؟ اي نسمع فيك. سي بون. باه نسمع فيك. donc pour résumer نعاود لكم. donc اصل كلمه علم النفس او لا بسيكولوجي جات donc من اليونانيه. قبل كانت تسمى بسيكيلوغوس. سي المعنى نتاعها سي ليتود دو لام donc دراسه الروح. et la psychologie c'est une discipline qui appartient aux sciences humaines العلوم الانسانيه كيفها هي كيف السوسيولوجي كيف لا فيلوزوفي وكيف لا ديموغرافي والا l'histoire. Donc jusque là c'est bon hein? Là je me parle. Oui. D'accord. Aussi historiquement c'est tarikh nous devons la naissance de la psychologie au grand scientifique grec Aristote. Donc la psychologie elle a commencé avec Aristote. Donc Aristote il est né en 384 et il est décédé en 322 avant la naissance de Jésus-Christ. Et le mot psychologie est attribué au philosophe allemand Christian von Wolff, qui est né en 1679, qui est décédé en 1754. Donc, les habits زاد نقول لكم أن le développement donc de la psychologie. Donc, le développement de la psychologie, il a pris donc une grande envergure au BD donc مع les Allemands.
Donc, les Allemands, ils se sont trop investis dans la psychologie et le mot Wabidou, il a pris naissance donc avec les Allemands. On va dire qu'un Wundt en 1879 crée le premier laboratoire expérimental en psychologie. Donc, les Allemands, أكثر ناس في تاريخ la psychologie اللي خدموا برشا donc في الدومين هذا. Jusque là c'est clair? C'est bon? بلي مسيو بلي لي نوت ناخذوا بالعربي ما يسالش. Bien sûr, oui, bien sûr, mais bien sûr. هو كيف ما قلت لكم الكور ان شاء الله معناها جوست من بعد ما نكملوا السيانس هذيا هاوكا باش تلقاوه جينيرال معناها باش تلقاوه نورمالمون عند سي صاحبي داكوغ. وبالنسبه للنوت بيان سور تنجموا تاخذوا دونك تاخذوا دي نوت معناها بالعربي. هذه حاجه اخرى. نو فوز انكيتي با بارابور للاكزامان تاعكم. هذا راني اللي حاجتي بيه سورتو معناها حاجتي بيكم تخرجوا بحاجه من الكور هذايا معناها تبدا عندكم فكره وتشدوا حكايات من الكور هذايا اكثر ما تخموش فيه الاكزامان جمله واحده. داكوغ ميرسي. نكتبوا بالعربي في الاكزامان نجموا نكتبوا بالعربي. الاكزامان اون فيرا ابري خاطر انا مازلت دونك ما حضرتوش اما بالاكثريه جوبتوري بلوس بور ان كيسير دونك ما عادش فما مشكل نتاع عربي وفرنسي. داكوغ اوكي ميرسي. ميرسي. حتى وكان انا معناها عملت بون j'ai déposé l'examen avec des questions هاكا دو توت فاسون معناها تنجموا حتى تكتبوا بالعربي. اوكي دونك ما نربطكمش. ها خليك يا موكا. ميرسي مسيو. ميرسي مسيو. مفيد توا كيف ما قلت لكم تخرجوا بالماكسيموم بوسيبل دانفورماسيون من الكور هذا. On continue. Donc, petit 2, on passe aux définitions. Donc, définition de quoi? La définition de la psychologie al-Nafs. Donc, la psychologie peut être définie comme l'étude du comportement des individus et leurs processus mentaux, qui font l'intelligence, le langage et la mémoire. Donc, cette définition, c'est la définition la plus reconnue au monde. Donc, c'est quoi la psychologie? Généralement, c'est l'étude du comportement. Donc, le comportement, c'est quoi en arabe? تصرفات. السلوك أو التصرفات. Donc, la psychologie المهمة الكبيرة اللي عندها والمهمة الأولى l'étude du comportement. Donc, دراسة السلوكيات البشرية أو دراسة donc التصرفات البشرية. Mais aussi عندها دور آخر أن هي étudie aussi les processus mentaux اللي donc يبداو عند الإنسان. كيف l'intelligence اللي هي شنو هو l'intelligence؟ الذكاء. الذكاء. Le langage. شنو هو اللانجاج؟ Tout ce qui est savoir. اللغة. علم الألسنية. بس قصة تصويرة. اللغة كيفاش؟ مازال. Donc le langage il peut être comment? Symbole. نعم. ما فهمتكش monsieur شنو تقصد peut être comment? La question comme le langage il peut être verbal الكلام et حركة. حركات. Gestuelle. Voilà. Il peut être aussi donc gestuel. حتى la psychologie تهتم donc بالحكاية هذه. Mais aussi elle s'occupe aussi de la mémoire. شنو هي الميموار؟ الذاكرة بكل أنواعها. donc فما on a la mémoire à court terme, à long terme. Voilà, on a donc les registres de l'information sensorielle. Donc هذوما كلهم يدخلوا تحت الميموار. والétude du mémoire donc يدخل تحت ce qu'on appelle une branche qui s'appelle la psychologie cognitive. Donc علم النفس المعرفي. Donc jusque là c'est clair? واضح؟ Oui. Ok, parfait. Donc maintenant on va passer donc à troisièmement
les grands domaines de la psychologie. Donc, les grands domaines de... C'est bon. Allô? نسمعوا فيك. Allô? Oui. نسمعوا فيك يا Oui, allô? Oui, laisse-moi fique, monsieur. Oui يا فتحية شنو؟ Ok, parfait. On continue alors. تفضل سي وليد. Donc, on a les... Ouais, d'accord. Donc, on continue avec les grands domaines donc, de la psychologie. Les grands domaines de la psychologie, le domaine الأولاني أو بالبرانش اللي هي donc la psychologie. لا لحظة سي وليد لحظة سي وليد لحظة. C'est bon. Oui, بربي مانيش منجمة نسمع صوت البروف خاطر كلها قاعدة تحكي مع بعضها. Fermez vos micros s'il vous plaît. Fermez vos micros. اللي يجاوب بعد ما يجاوب ما ينساش يسكر الميكرو نتاعو. نورمالمون كنت تسكروا الميكرو تخلي كل بروف حل الميكرو. ينجم يرجع على الميكرو نتاعو وحده. تفضل سي وليد كمل. D'accord. Donc on reprend. نبداو كيف ما قلت لكم donc les grands domaines petit 3 les grands domaines de la psychologie ولا les grands branches les grandes branches de la psychologie. نبداو بالبرانش الاولانيه اللي هي ce qu'on appelle la psychologie donc clinique علم النفس السريري. Donc la psychologie clinique s'intéresse à tous les secteurs de la conduite humaine qu'elle soit normale ou pathologique et selon tous les âges de la vie. Donc هذه البرانش الأولانية de la psychologie. Donc la psychologie clinique généralement وين نستعملوها؟ حسب رأيك. En cas des pathologies, en cas... ça aurait... في médecine, non? Voilà, في الميديسين. Donc وفما حاجة أخرى نستعملوها généralement avec les maladies donc mentales. D'accord? Et ce traitement, donc le traitement avec la psychologie clinique, نستعملوها برشا donc في الرازي. تسمعوا بيه الرازي منوبة. مستشفى الأمراض العصبية. Chez nous. Voilà. نعم؟ Chez nous. Donc, la psychologie clinique, on l'utilise généralement pour des buts donc médicaux avec surtout les pathologies et les maladies donc mentales. هذه البرانش الأولانية de la psychologie. بعد on a اللي كنت تحكي لكم عليها قبل شوية ce qu'on appelle la psychologie donc cognitive علم النفس المعرفي. Donc celle-là elle considère l'esprit comme un système de traitement de l'information. Elle étudie la façon dont l'information est codée, traitée, stockée et récupérée, mais également sur la compréhension du langage, les raisonnements, les prises de décision et la résolution donc de problèmes. Donc la psychologie cognitive, علم النفس المعرفي تتلهى tout ce qui est donc le mémoire, le stockage donc des informations, la codification des informations, récupération donc des informations. Ce qu'on appelle la psychologie cognitive. Donc jusque-là, c'est bon, مفهوم? Oui, c'est bon. C'est bon. Ben, donc, هذا donc le branche الثانية ولا الdomaine الثاني de la psychologie. Donc, on a la psychologie clinique, بعد la psychologie cognitive et troisième domaine, c'est la psychologie de développement. هذا اللي احنا بعديك donc dans la seconde partie de ce cours باش نتعمقوا فيه donc أكثر. La psychologie de développement هو علم نفس النمو. Donc la psychologie de développement elle étudie le développement de l'individu tout au long de sa vie. معناها son développement من اللي يتولد حتى يكشي بعيد الشر عليكم donc حتى يكشي لين يموت أو يتوفى. Donc
elle s'occupe de l'évolution de son comportement sous le l'évolution de ses fonctions cognitives, le mémoire, l'intelligence, l'attention, la concentration, donc, mais aussi les dimensions de sa personnalité. Donc, et comme remarque, les âges de la vie, donc, les parties dans la vie de l'être humain. Donc, on a la phase, ils sont très importants, c'est mondialement reconnu. Donc, chaque individu passe par 4 phases, que ce soit mra ou rajl. Donc, la phase الأولانية هي la phase de l'enfance, الطفولة. الفاز الثانية هي la phase de l'adolescence, المراهقة. بعديك l'âge adulte أو وقت اللي donc الفاز هذه c'est la troisième phase, هو وقت اللي يولي كهل. et الفاز الاخرانيه بكل c'est la vieillesse ou les personnes âgées, والا كيف ما نسميوها احنا troisième âge. التروازيام âge هذا احنا ربطناه والا العالم بكله ربطه avec le secteur professionnel. يقول لك il est passé en troisième âge وقت اللي généralement يخرج à la retraite. Donc jusque là c'est clair, مفهوم؟ Oui, c'est clair. Oui. On peut continuer. Hein? Ok. بلا مسيو سكر بارتاج ديكرون عاود حل خاطر مانيش قاعد نشوف تصوير نسمعك. اللي هو راه سي بون بارتاج ديكرون، فما مشكل عندك انت. احنا انت اخرج وعاود ادخل. انت اخرج وعاود ادخل. C'est bon jusque là, on peut continuer. Oui. Okay. Donc, donc le troisième domaine. Le quatrième domaine, c'est, كيف ما قالت الأخت donc en début du cours, c'est la psychologie sociale. Donc, اللي حبيت نقول لكم قبل أن la psychologie sociale راهي تنضوي تحت la psychologie. ما تنجمش تكون donc une science à part أو ما يسمى بعلم النفس الاجتماعي. Donc, la psychologie sociale est le domaine de la psychologie qui étudie la façon par laquelle le comportement, les sentiments, les pensées d'un individu sont influencés ou déterminés par le comportement ou les caractéristiques des autres. Donc, là, la psychologie sociale, elle étudie la relation de l'individu au sein du groupe. Le groupe, qui ينجم يكون donc فيه زوز 3 من الناس، كيف ينجم يكون فيه 100 مليون. Donc ديما يتسمى un groupe. Donc la relation de l'individu avec le groupe et la relation du groupe avec l'individu aussi. Donc هذه تتسمى تنضوي زوز تحت la psychologie sociale. باهي نسألكم على حاجة، سمعتوا بيه لو فينومين نتاع لو leadership؟ Oui. Oui, bien sûr. Oui. Le phénomène de leadership. Le phénomène de leadership, c'est un phénomène très intéressant dans la psychologie sociale. Donc, elle traite comment le groupe voit l'individu. Donc, l'individu il a une certaine importance باش انه يخلي tout le groupe يتبع. D'accord? Donc, هذا le phénomène اللي حكيت لكم عليه الثاني dans la psychologie sociale. والphénomène الأول هو أنه كيفاش يكون donc l'influence نتاع le groupe على donc l'individu. احنا déjà توا comme exemple on fait de la psychologie donc sociale. Donc أنا par exemple là j'influence votre présence et j'influence الوجود نتاعكم معايا أنا donc dans ce cours. Donc لهنا en quelque sorte nous aussi nous faisons de la psychologie donc sociale. Jusque là c'est clair مفهوم؟ Oui. D'accord. Ben, نتعداو donc le cinquième et le dernier domaine de la psychologie هو la psychophysiologie, علم النفس الفيزيولوجي. Donc ici c'est un domaine où l'intérêt est porté sur les rapports entre les fonctions cérébrales biologiques وظيفة الدماغ et les comportements. Donc là هنا تدخل فيها برشا la perception. C'est quoi la perception؟ الكومبريhension من الأول. صحيت، عندها كلمة مرادفة لها بالعربية بالضبط.
إدراك peut-être. إدراك. الصحة الإدراك يعطيك الصحة بارفي هو la perception الإدراك le décodage et la réponse à l'information seront donc propres à chaque individu. Donc cela il appartient donc à la psychophysiologie. C'est plus de la donc de la médecine du sport. Donc jusque-là c'est clair pour les 5 domaines de la psychologie. واضح؟ Oui. Oui, monsieur. On peut continuer. On peut continuer. Donc on avance. مسيو سامحني عايشك. تفضل. مسيو عايشك الاخرانيه كانت تنجم تعاود هنا البسيكولوجي فيزيولوجي. لا بسيكوفيزيولوجي. علم النفس. لا بسيكوفيزيولوجي. باه على لا بسيكوفيزيولوجي هو راهو كيف ما قلت لكم معناها ما تستحقش ان نتعمقوا فيها برشا خاطر نقولوا احنا ملي بديت تو قبيليك عطيتكم هاللي 5 دومين هذوما جوست هذايا نقولوا احنا لثقافتكم العامه معناها كي بداو يحكيوا معاكم تعرفوا انه dans la psychologie il y en a 5 domaines donc importants par rapport à la psychophysiologie à retenir انها البسيكوفيزيولوجي هذيا c'est plus يدخل فيها اكثر dans tout ce qui est médecine donc du sport d'accord donc le rôle du cerveau dans les prises de décision par exemple هذوما les prises de décision dans quelle sorte مثلا l'agilité je vais partir à gauche ولا je vais partir à droite فهمتوني معناها par rapport au mouvement هذوما كلهم دونك يدخلوا في ce qu'on appelle la psychophysiologie اما انتوما جوسك لا ما حشكمش انكم باش تعمقوا فيها برشا على خاطر ماهوش البيوت نتاع الكور هذايا سي بون وي داكور اوكي سي بون يعطيك صح فوالا نزيدو نقدموا دونك شويه لا on passe donc للكور اللي حشنا بيها احنا donc on va prendre اللي هو حكينا عليه قبيلك الدومين الثالث اللي هو لا بسيكولوجي دونك دو ديفلوبمون مي on va se focaliser juste على البسيكولوجي دو ديفلوبمون chez l'enfant عند الطفل علاش اخترت دونك عند الطفل على خاطر سي لا بوبولاسيون والا هذوما هما الوليدات دونك اللي باش تبداو بيهم ولا كي باش تبداو دونك votre carrière en tant qu'entraîneur دونك اول بوبولاسيون باش يعطيو لكم بالطبيعه ماهوش باش يعطيكم ايكيب ناسيونال ومش باش يعطيكم سينيور باش تبداو دونك مع الصغيرات دونك لو فيت انكم انتوما تفهموا كومون لا بيرسوناليتي نتاع الوليدات هذوما لور كومبورتمون باش يهمكم برشا باش تنجموا تتعاملوا معاهم دونك جوسك لا سي كلير وي D'accord, ok. Ben, donc, vite fait, on fait un petit rappel le concept avec la psychologie de développement chez l'enfant. Donc, la psychologie, étude scientifique des faits psychiques et du comportement humain. Donc, je fais la définition. Le développement, donc le développement humain, c'est, comme je vous de la naissance jusqu'à la vieillesse, ou jusqu'à la mort, ou extension de ce concept à toute activité humaine, développement moteur, intellectuel, social, cognitif, ainsi de suite. Et la phase d'enfance, c'est comme définition de l'enfance, c'est la première période de la vie humaine, de la naissance jusqu'à l'adolescence. Donc la phase d'enfance, avec l'apparition des signes pubertaires, donc il y a la phase de l'adolescence, ce qu'on appelle la phase de l'enfance. وجينيرالمون العمر من ملي يتخلق دونك البيبي حتى يكشي العمر 11 12 سنه دونك جوسك لا سي كلير سي بون وي سي كلير سي كلير اوكي بارفي قبل ما ندخلوا هذايا دونك لو ديفلوبمون بسيكوموتور شي لونفون انا نحب نفصل لكم توا خاطر سكي فياندغا اي تري انتريسون دونك هذايا هو لو فيف دو كور هذايا نقولوا احنا الروح ولا اللي حشكي بيه باش يوصل لكم دونك المعلومات هذيا يتسموا معلومات كي سون تري تري انتريسون تري تري امبورطون بارابور ا فو دونك احنا توا باش نشدوا هالبريود هذيا دو لونفونس اللي قلنا ملي يتخلق البيبي حتى يكشي ملي تولد البيبي حتى يكشي العمر 11 12 سنه باش نبداو دونك نشوفوا فيها دو ديفيرونت بوين دو فيو دونك
باش نشوفوا هالديفلوبمون هذايا من صفر حتى شي 11 12 سنه دو كوتي بسيكوموتور. شنو هي الحركات اللي يكتسبها دونك الطفل كو سوا اون في او ان غارسون من الصفر حتى شي 12 سنه، كيفاش تصير ليفولوسيون de sa motricité. من بعديك باش نشوفوا لو كوتي كونيتيف المعرفي ولا لو كوتي دو لانتيليجونس، كيفاش الانتيليجونس نتاع الطفل elle va évoluer من صفر حتى شي 11 12 سنه. من بعديك لو كوتي سوسيال كيف دونك الاجتماعي نتاعو كومون دونك ça va évoluer. Le côté aussi psychique زاد باش نشوفوه comment il va évoluer. Donc par rapport à tout cela احنا رانا ديما نحكيو اللي حبيت نقوله لكم اللي احنا باش نقعدوا ديما نحكيو في نفس البريود من صفر حتى شي 11 12 سنه مي دو ديفيرونت بوين دو فيو. دونك مفهوم؟ Oui. Ok, donc on va commencer avec le développement psychomoteur chez l'enfant. Donc توا باش نشوفوا شنيا كيفاش تتحسن او كيفاش تنمو لا موتريسيتي دو لونفون ملي يتخلق حتى شي العمر 11 12 سنه. باش نبداو بالعام دونك كل عام فما دي نوفو موفمون اللي يكتسبهم الطفل au fur et à mesure. العام الاولاني le bébé il peut faire des mouvements de la tête, mais aussi il peut saisir des objets stables. يعني ينجم يشد حوايج دونك ستابل بحذاه ما يبداوش ثقال، ينجم دونك يحط عليهم دونك يده وينجم يشدهم. من بعديك il passe à la position assise dans le 5e mois. Donc en moyenne 5-6 أشهر البيبي كو سوا بنيه ولا وليد يولي دونك ينجم يقعد تنجم تحطه dans la position assise ولا هو نهار جيت هكا تلقاه ديجا قاعد. من بعديك enfin du première année يولي نجم دونك يحبو. تسمى لو فينومين نتاع الحبو هذايا جينيرالمون قبل ما يقف تلقاه تعلم يحبو. هذايا في السابع ثامن شهر دونك تلقاه بدا يتعلم يحبو. Après tournoyer des deux côtés et jeter des objets. tournoyer des deux côtés معناها ينجم يدور على جنبه اليمين ينجم يدور على جنبه اليسار. jeter des objets mais c'est pas des objets qui sont lourds معناها حوايج ينجم دونك يشدهم خفاف دونك ينجم يطيش ainsi de suite. Et vers le 10e mois donc il se met dans la position debout. Donc في الشهر العاشر à peu près en moyenne الشهر العاشر معناها نقولوا moyenne ينجم يكون في الشهر التاسع الشهر الحادش دونك يتعلم يقف معناها تحط بحذاه حاجه يشد فيها دونك وتلقاه واقف. هذوما دونك لا موتريسيتي ولا لا موبيليتي du bébé donc au cours de la première année. Au cours de la deuxième année donc j'ai un phénomène qui est très très important qui est le phénomène de la marche. Donc يتعلم يمشي البيبي في العمر نتاع 13e ما بين 13e وال 15e دونك موا او موين معناها من العام وشهر فما شكون يمشي في العام قد دونك اما او موين من العام وشهر حتى يكش العام و3 اشهر دونك سي لا فاز دو لا مارش. وكل بيبي دونك وكيفاش aussi après في ديما توجور دون في العام الثاني دونك فما لو فينومين يولي يتشعبط غرامبي ا دي اوبستاكل ا هوتور دو باسان. دونك كان ما تحطلوش تلاحظوا وقت اللي يولي يمشي دونك يولي توت اوبستاكل اللي ماهوش عالي عليه برشا دونك ينجم يتعداه ويولي كان ما نعرفوش شكون عنده بيبيات دار لاحظوا انه يولي نجم يطلع فوق الفوتو ويطلع فوق الكنابي. هذا كله يصير au cours du deuxième année. Donc في troisième année il peut faire un équilibre momentané exemple sur une grande poutre ولا sur une poutre. معناها لنا équilibre momentané معناها تحطوا على بوتر هو عمره 3 سنين هكاك تحطوا دونك معنا جماعه جيمناست. وي كونيكسيون عندك انت مش خايبه ولا كونيكسيون خايبه عندك؟ سؤال فما قصات خاطر مانيش فاهمه من عندي انا ولا من عند البروف؟ لا فما حتى انا خليل تقص قاعد علي مش كان انت قصوا ترجع الكونيكسيون.
التصويرة إذا بدي واضحة. تقص الصوت لازم يبدل بلاصتو، تلقاه البلاصة ما فيهاش ريزو، هذاك البروبليم. تسمعوا فيا هنا ولا؟ متقطع مسيا الصوت، البلاصة برا ما فيهاش ريزو، كل ما عندهم تقطع. لا بلي يظهر لي البروبليم ماهوش من عند اسمعوني بلي سؤال. ما عند مسيو، خاطرش ساعات كي يحكي واحد فيكم زاد الصوت اسمعوني، متقطع، معناها من الابليكاسيون في حد ذاتها. الكور هذا باش نلقاوه من بعد PDF ولا ولا؟ الكلام مش واضح بالكدا. وي باش يبعثوا هو باش يبعثوا لنا من بعد على الجروب لسي صاحبي. هاي باش يبعثوا لسي صاحبي اوكي يهبطوا ميرسي. على الجروب. مش كده. ما يصيرش مسيو هكا، فصل بشويه بشويه وأنا نتبعوا معك سافا. فوالا اوكي انا اوكي فوالا صحيح، هذا عز حاجه على خاطر انا ليسونسيال كل هكا اشاك فوا معناها نعاود نرجع لكم نقول لكم اسكو سي كومبري او با. اوكي لو كور تناو عليه معناها فوزوغي لو كور. اوكي صوت قط كاريمون توكي. باه لهنا تسمعوا فيا ولا؟ وي مسيو وي نسمع فيك. مسيو أنا مانيش نسمع فيك ومانيش نشوف الكور. البروبليم من عندك ساكر الابليكاسيون حلها، احنا عندنا شويه قصات ما مش جمله. يا ان اكيليبر مومونتاني سور اون بوتر معناها تنجم تحطه سور اون بوتر ويقعد شادد دونك ليكيليبر نتاعو. il peut lancer à deux mains, il peut donc l'équilibre en marche يولي موجود. شو معناها l'équilibre en marche؟ خاطر راهو دوما يبدا يمشي au bout de 2 ans ديما يلقاه يمشي ويتضاعفر يطيح تبدل له السيرفاس دونك تلقاه طاح. au bout de la 3e année سي بون اموره دونك تتريقل بوان فيو ماشي يولي ينجم يمشي على لي ديفيرونت سيرفاس il ne perd pas l'équilibre. Il peut aussi courir, يتعلم الجري ما بين 3 و 4 سنين دونك زاد يتعلم الجري. et réception d'objets exemple grand ballon دونك وقت اللي تولي ترمي له هكا كوره زاد ينجم يشدها بارفيتمون. من بعد نتعداو دونك الكاتريام والسانكيام اني. Donc, on a la volée d'avant accompagnée de la position. Donc, 4-5 سنين يولي ينجم يعمل une relais d'avant, mais il ne peut pas encore se lever. Il aura donc en coucher dorsal. Et en fin de la 5e année, يولي ينجم يعمل une relais réception d'objets à hauteur du buste. Le buste, c'est le tronc, donc, qui termine. ماناش قاعدين نشوفو راه الريزو عند مسيو روج ديجا. الناس الكل مش قاعده تشوف. اي ديجا اسمع مخرج الريزو عندك تعب شويه، عرفتك واحده انت ريزو حمراء. يا وليد بالله كان عندك كونيكسيون 4G ولا حاجه استعمل تليفون اقوى له. سينو ريبوتي الموديم وعاود. باي خبرك وانا نستنى فيك باش نعمل في عقلك فما حتى مشكل. يا سيف بلا يعطينا سوليسيون للحكايه هذه. بلا سكرونا الميكرووات.
بقيت تسمعوا فيا لهنا ولا ايه؟ ايه سي بون توا. وي سي وليد نسمعوا فيك توا. البارتاج موجود ولا ايه؟ لا البارتاج كان موجود الإكرام وتنحى. مازال باهي هاي خبرك. هكا لا كاليتي لي ميو ها؟ وي. باهي. لازم صافا. باهي توا البارتاج سي بون ولا ايه؟ من الابليكاسيون الصوت. باهي البارتاج سي بون ولا ايه؟ نو مازال. نو بازون. مازال سي وليد. هاي خبرك. سي وليد بلي جوست ان ريمارك في البارتاج كي تبارتاجي وتحل لنا التصويره بلي حاول زوميها شويه خاطر الكتيبه مش واضحه بالكدا كي نعملوا احنا زوم من هنا الكتيبه تولي مش واضحه فهمت باش نجموا نتبعوا معك. باهي احنا ساعه اي ميرسي. حتى نوصلوا. C'est bon le partage? Oui, توا c'est bon. صافا توا سي بون. اي صافا. يعطيك الصحة سي وليد هكا صافا على الأخر. باهي بارفي. Donc on continue. Alors donc نوصلوا بعديك للسيزيام اني. دونك في السيزيام اني sauter sur une seule jambe ينجم يولي طفل يعمل cloche pied donc ينقز على ساق واحدة. Maintien de l'équilibre pendant une dizaine de secondes sur une seule jambe. Donc لهنا زاد نجم يقعد المانتيان يشد l'équilibre نتاعو على الساق اليمين ولا على الساق اليسار pendant une dizaine de secondes sans problème. Et réception d'objets de différentes donc hauteurs. اش معناها توا حتى ترمي له كرة معناها عالي عليه شوية يولي نجم ينقز donc il peut la réceptionner. في السبع سنين et plus, donc je parle là du 7, 8 ans, 9 ans, donc il peut faire une roulade avant complète, une roulade avant accompagnée de la station debout, lancer donc dans une cible un grand ballon, course en slalom et réception avec déplacement. Donc الموبيليتي دونك علاش وقفنا في السبع سنين 7-8 سنين على خاطر الموبيليتي الحركيه نتاع الطفل تكتمل في العمر هذايا. ايش معناها ابارتير دو 7 ans تنجم تبدا تعلموا دونك ميم دي موفمون تكنيك كومبلكس وهذايا اي سولا دون نابورت كال سبور. معناها بلغه اخرى كي يجيكم وليدات عمرهم 4-5 سنين بار اكزومبل ساعات سورتو في الجيمناستيك دونك باش تلقاو معاهم دي ديفيكولتي دابرونتيساج جينيرالمون تعمل لهم دي اتيليي دو جو هاكا تبدا تخدم
امبليسيتمون تبدا تخدم لهم دونك في الكورديناسيون في الاجيليتي مي ما تنجمش تعلموا دونك ان جيست تكنيك كومبلي. علاش؟ على خاطر هو بطبيعته دونك يو نو بو با ابروندر والا الموتريسيتي نتاعو دونك مازالت ما كملتش، ما تكمل كان ابارتير دو لاج دو 7 ans. دونك جوسك لا سي كلير مفهوم؟ Oui. Oui. Monsieur. Oui, mafhum. Mafhum. Ok, parfait. Donc là, on a terminé le type de développement le développement psychomoteur. Je vais parler donc le développement de l'intelligence chez l'enfant. Donc, نمو الذكاء عند الطفل. كيف نمو الذكاء عند الطفل يتعدى بمراحل. شنو ما هما المراحل هذوما؟ Donc, ce sont des notions de stade. Donc, كل مرحلة الطفل يكتسب فيها أكثر ذكاء donc من المرحلة اللي قبلها. المرحلة الأولانية هي المرحلة le stade sensorimoteur، المرحلة الحسية de la naissance jusqu'à l'âge de 2 ans. معناها ملي يتولد البيبي حتى يكشي العمر à peu près de 2 ans. Donc, apparaissent des réactions motrices diverses. Donc, كل مرة تلقى عنده حركات يكتسبها جديدة في العامين الأولى من حياته. L'enfant découvre aussi le lien entre ses actes et les conséquences qui en découlent. Donc لهنا يولي الطفل نقولوا احنا يكتسب نوعية مو خاطر من 0 حتى العامين مازال donc il ne peut pas encore s'exprimer. Donc il a quelques mots في آخر قريب العامين يولي يقول بابا ماما عنده 3-4 كلمات اخرين اللي يزيتيليز اما ما تفهموش برشا. دونك اما هو راهو يعرف روحه كي يبدا حاجته بحاجه يوصل لها. بار اكزومبل لوسكيل بلور يوسخ روحه بار اكزومبل يا جيعان يا مريض. دونك يعرف روحه البكاء باش يوصلوا دونك الحاجه اللي حاجته بها. دونك تحس انه الذكاء نتاعو بدا دونك il se développe. L'enfant développe également le concept des séparations des objets. donc كي يوصل للعمر دونك قريب العامين زاده il peut séparer donc les objets واللي يعرف دونك الحاجه اللي نجم يهزها شنو، الحاجه ما نجمش يهزها ثقيله شنو، الحاجه الخفيفه شنو، الحاجه اللي يعرف روحه يلعب بها شنو. دونك هذايا اسمها لو كونسيبت دو سيباراسيون دي اوبجي. من بعديك لو دوزيام ستاد سي لو ستاد بري اوبيراتوار. هذايا مرحله ما قبل التنفيذ. هذايا elle dure de la 3e année jusqu'à l'âge de 6-7 ans. Donc, ce stade-là, il est appelé préopératoire parce qu'il est prélogique. Donc, l'année, من 3 حتى 6-7 سنين, راهو الطفل مازال donc il n'a pas de logique, مازال ما يريزونيش بالكدا. Mais aussi, il y a encore l'invariance des liquides, des volumes ou de la masse. Donc, l'année زاد موش فاهم شنو ما يفرقش ما بين لي فوليوم لا ماس. بار اكزومبل تجي تقول له عمره 5 سنين تجي تقول له شكون اكثر كيلو ريش والا كيلو حديد، يقول لك كيلو حديد اثقل. دونك ما يعرفش اللي الكيلو هو كيلو يونيتي دو ميزور واللي الزوز كيف. دونك لا il n'a pas encore de logique. من بعديك فما دونك الستاد الاخراني اللي بعد بون مش الاخراني دونك اللي بعده اللي هو لو ستاد اوبيراتوار كونكري. دونك مرحله ملموسه عمليه. هذايا من 6-7 سنين حتى يكشي ل 12 سنه. دونك لهنا l'enfant commence à manier des opérations, c'est-à-dire des routines mentales véhiculant une information réversible. Donc, exemple, retrouver le chemin de la maison d'un ami, ainsi de suite. Donc, l'année, à partir de 7 ans, donc, la logique, elle commence à entrer dans son raisonnement donc, mental. يولي دونك تنجم تعمل عليه كيفاه من 6-7 سنين. تولي تنجم بار اكزومبل تبعثه باش يمشي يقضي لك، تولي تنجم تمشي بار اكزومبل تسيبه باش يمشي وحده للمكتب. يولي كانوا يترانا تنجم تمشي معاه مرتين 3 توريه ويل سونترين ويولي ينجم دونك يمشي يترانا ويروح دونك وحده. دونك لا il commence à avoir une logique وتنجم دونك تنجم تبدا تعمل عليه وتنجم تبدا tu lui lègues donc des tâches يعملهم و généralement donc يرجع لك un bon résultat. Donc jusque là مفهوم point de vue intelligence. Oui. مفهوم monsieur. هذايا monsieur نحب نسألك تفضل. سؤال.
سامحني، تفضل. فما حاجات تعاون باش الصغير يعاونوا أكثر في الذكاء متاعو، فما bien sûr. باش نقراو عليهم ولا لا؟ بون ما همش احنا اني قلت لك هما هذوما راهو لا بسيكولوجي سي ان دومين كي تري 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 فاست، فهمني معناها حاجه نقولوا احنا دومين ياسر واسع. انا جي بريفيري اني انا نعطيكم لمحه سور لي ديفيرون بلان دو ديفلوبمون باش تعرفوا انتوما كيفاش نهار اخر دونك كي تتعاملوا مع الصغيرات اللي باش ترينيوهم كيفاش بلوز او موان دونك تفهموهم وتفهموا كل بيريود وشنو هي المشاكل نتاعها عند الطفل. دونك بارابور للتنميه نتاع الذكاء نتاع الطفل سا سور دو نوتر كور مدام، معناها برا من الكور نتاعنا ماهيش موجوده، فهمني. هذا سي بلوس ابليكي دونك للونترينمون. داكور داكور ميرسي. عايشه. Donc on passe le troisième type donc de développement, le développement psychique chez l'enfant. Donc lorsqu'on parle de tout ce qui est psychique, on parle donc de Freud. Donc kif toujours la notion de stade le côté donc psychique. Le stade l'ouleni donc il s'appelle le stade de l'impulsivité, مرحلة الاندفاع. هذا يتلقاها عند الطفل ملي يتولد حتى يكشي العمر نتاع à peu près 3 mois. Il est caractérisé, ce stade-là, par le désordre gestuel, l'autonomie physiologique s'accroît, respiration, la fonction alimentaire devient plus complexe, nouveau comportement qui est celui de la tétée. Le stade émotionnel de 3 mois jusqu'à 1 an, l'enfant ici, il développe des réactions émotionnelles, joie, douleur, chagrin, colère, qui sont à la source du langage. Donc, tant qu'il ne parle pas, هو يظهر لك اترافير دونك لي زيموسيون اللي يظهروا على وجهه، يظهر لك اسكو هو متفرهد فرحان اسكو متغشش. دونك وباللي زيموسيون هذوما تفهم روحك انت دونك كيفاش لازمك تتعامل معه. من بعديك فما لو ستاد بروجيكتيف دونك المرحله الاسقاطيه، هذه من عام حتى يكشي ل3 سنين. Donc, لهنا تولي فما عنده la manipulation d'objets et l'exploration de l'espace proche. كيفاش هذا كي نربطوهم احنا دونك avec le développement psychomoteur نلقاو انه من عام حتى يكشي 3 سنين الطفل يتعلم دونك يوقف ومن بعد يتعلم يمشي وبراسك في 3 ans يتعلم يجري. دونك لهنا باش يولي يتحرك برشا، يولي il essaye donc de toucher et d'explorer. donc تحطه par exemple تخليه في بيته تلقاه جاي لبيت النوم ولا مشى لبيت البانو ولا donc مشى للكوجينه، وهذا الكل الباز نتاعها انه هو il veut explorer donc l'espace proche. ولهنا زاد اللي عندهم donc دي بيبي يعيشوا معاهم في الدار faut toujours faire attention في العمر هذا، خاطر كان خليت باب محلول راهو يخرج d'accord parce qu'il veut explorer ويحب يشوف ويحب يبربش، وراهو التبربيش في الوقت هذا il est tout à fait donc normal. En plus de ça, il y a le jeu des attitudes, elle requiert le recours au langage donc pour raffiner pleinement. donc لهنا زاد يستعمل ياسر les attitudes نتاعو وفي الاخر بكل donc قريب 3 ans باش تلقاه donc نطق يولي يعبر donc على المقصود نتاعو. من بعديك donc نتعداو للستاد du personnalisme, stade الرابع donc dans le développement psychique. هذا نلقاو فيه généralement la crise des 3 ans, le moment du non permet à l'enfant de s'individualiser de sa famille en s'appuyant sur l'opposition. Donc, في البريود هذه 3-4 سنين فما ce qu'on appelle le moment du non. C'est une crise اللي presque donc الأطفال الكل اللي يتعداو بها كو سوا بنات ولا الأولاد، وهذا كيف ما نقولوا احنا خالف تعرف donc pour هو يعمل شخصية donc روحه فك العمر هذاك متاع 4 سنين يولي بالعاني كل شيء دونك يقول عليه دونك لا باش يوري روحه انه هو دونك il existe وانه هو موجود. des manifestations aussi de timidité accompagnées de maladresse. لهنا تكثر عليه الحشمه aussi في عمر 4-5 سنين تكثر عليه يولي حشام برشا et aussi des tendances de maladresse يولي toujours maladroit هاو تعثر هاو طاح هاو ainsi de suite. Après, vers la fin de ce stade du personnalisme, 5-6 ans, فما تولي موجود donc l'imitation d'un modèle
personnage, donc un personnage préféré. يولي دونك يتغرم لك بريود هذيا دونك تاع 5-6 سنين ولا 11 حتى في الصغار يتغرم دونك بان بيرسوناج كو ساسوا كوارجي والا كو ساسوا كوميك باتمان سوبرمان يولي يحب يشيلو حوايجو وتو سكي دونك يحاول زاد التصرفات نتاعو يتغرم بيه يحاول يعمل كيفو دونك هذايا سي ان ستاد اللي جينيرالمون الصغار الكل يتعداو بيه دونك سي لو ستاد دو ليميتاسيون دان موديل والا دان بيرسوناج préféré. في الاخر بكل donc du développement psychique de l'enfant فما le stade donc catégoriel من 6 حتى شي ل 11 سنه donc c'est l'âge de la scolarisation il reçoit l'influence et dont il subit les exigences l'action et les curiosités de l'enfant se tournant vers le monde extérieur où il poursuit son apprentissage لهنا donc في عمر 6 سنين كيف ما نلاحظوا 6 سنين اللي اسيميلي العمر نتاع l'entrée à l'école donc يدخل المكتب في العمر هذا وكي يدخل المكتب دونك في العمر هذا يولي دونك il reçoit l'influence et il subit les exigences donc خرج من l'entourage familial من أم وأبوه ولا دونك يمشي المكتب فما معلم باش يلقى معاه دونك تلامذة آخرين اللي هما ندادو باش يلقى روحه فرد قسم باش تنقص عليه دونك الدلال على خاطر قبل ديما كي يبدا دونك مع عائلته ديما فما ان تريتمون دو فافور باش يلقى روحه كيف وكيف العباد الاخرى فما معلم فما قسم فما مدير فما نظام دونك اللي هو لازم دونك يتبعه pour s'intégrer mais aussi il y a l'émulation dans l'accomplissement d'un travail et leur moyen de se mesurer entre eux لهنا يتغرم باش يكون انه هو عنده قيمه في القسم هذاك ويكون عنده فالور وتكون عنده اون سبيسيفيسيتي بار اكزومبل هو اعز واحد في الحساب والا هو اعز واحد يرتل القران والا يبدا شيخ زاده اوسي كي يبدا المعلم شكره يروح يحكيها ديريكتومون داكور دونك الجو نتاعو وهو وين يحب يوصل انه هو يكون احسن واحد دونك في الجروب اللي هو معاه دونك هذايا لا باز نتاع لو ستاد الاخراني اللي هو لو ستاد كاتيجوريال Donc jusque là, Mafhoum, c'est bon, on peut passer? Oui. Oui, monsieur, ça va. Okay. Oui, on peut passer. Donc le troisième type de développement, le développement psychique. نتعداو بعديك le développement donc moral المعنوي chez l'enfant. Donc هذايا toujours dans la notion de stade. الستاد الاولاني هو الاوبيسونس اي بونيسيون يتراوح من عامين حتى شي لعمر 6 سنين دونك l'enfant adopte son comportement pour fuir les punitions les normes morales ne sont pas intégrées donc لهنا في العمر ما بين عامين 6 سنين تلقاه الطفل ما عنده aucune norme morale معناها ما عنده حتى ضوابط معنويه بلغه اخرى راهو يحاول التصرفات نتاعو تكون لمصلحته هو ديما كيفاش بار اكزومبل لاحظوا في العمر هذا يبدا عمره 4-5 سنين مشى ابوه يخدم بار اكزومبل امه مشى يخدم هو قعد في الدار كسر الكوموند ولا كسر فاز هو من بعديك يخاف من البونيسيون دونك يروح بوه يروح امه يقول له شكون كسرها وكذا باش ما ياكلش تريحه يقول لك مش انا البو ميم اريفي باش يمشي يخبيها الكوموند هذيك باش وقت اللي يجيو بار اكزومبل والديه معناها ما يفيقوش وانه هو يبعد على روحه دونك الشك جمله واحده هذا كل راهو خوف من انه هو دونك ياكل تريحه دونك إنه اوكين نورم مورال من بعديك في الستاد الثاني اللي هو من 5-7 سنين دونك سو ستاد لا سابيل انتيري بيرسونيل مصلحه شخصيه دونك لهنا لونفون انتيغر لي ريكومبونس اون بلوس دي بونيسيون il réfléchit معناها لهنا في 5-7 سنين يتبدل السيستم يولي يدخل معاك حتى ولا يوصل معاك حتى سكون ابل لو شانتاج كيفاش يعمل دونك لهنا تولي تقول له برا امشي اقرا ولا نحبك تجيب لي نوت باهيه في الحساب يقول لك نجيب لك نوت باهيه في الحساب تهزني الماناش دونك لهنا تولي مصلحته الشخصيه معناها يبيع نعم او يشري معاك حيت فوالا معناها يبيع ويشري معاك سي دو شانتاج سي دو شانتاج افيك تو ظهر في العمر هذايا معناها مع برشا دونك كي ثبتوا ما نعرفش في الانتوراج نتاعكم سي فوز افي دونك دي زونفون في اللاج هذايا راهم يوليو ils utilisent beaucoup de chantage معناها ما يعطيك الحاجه اللي حاجتك بها اللي حاجته بها معناها اللي حاجتك بها منه الا ما هو زاد يطلع رابح منك حاجه دونك ديما يدخلوا
في الحكايه هذه، ومصلحتهم الشخصيه هي اهم حاجه، الانتري بيرسونيل بالنسبه لهم هما هي اهم حاجه. من بعديك نتعداو دونك للستاد الثالث اللي هو ريلاسيون انتربيرسونيل اي كونفورميتي. هذايا من 7 سنين حتى شي لقرابه 12 سنه. دونك لهنا لونفون يتبدل كاريمون ويلا انتقل لي ريغل دو جروب ريستران اوكيل il appartient. دونك لهنا يولي il a une certaine morale ويولي يحب ماذا بيه دونك يدخل ويل appartient à un groupe. لاحظوا انه في العمر هذا كيف 7 سنين 6 سنين دونك الدخول للمكتب. دونك il veut faire une partie intégrante من القسم نتاعو، يحب يكون عنده وظيفه في القسم نتاعو. كان زاد دخل في العمر هذا اللي هو عمر باهي 7 سنين 6 سنين عمر باهي باش يدخل يبدا يترينا دونك في جمعيه. دونك تلاحظ زاد انه هو مهم برشا بالنسبه ليه لافي نتاع لونترينور نتاعو، لافي نتاع الوليدات اللي تلعب معاه دونك في نفس الجمعيه كلك بو امبورت لو سبور معناه. ويبدا يحاول ويشيخ باغ اكزومبل كي يروح له بو يقول له والله لونترينور نتاعك اليوم شكرك، دونك حاجه بالنسبه ليه تفرحوا برشا. والا كي يجيه يقول له والله المعلم نتاعك اليوم قال فيك كلمه باهيه، مشيت سالته ولا عرضته في السوق ولا في العطار قال لي والله تبارك الله عليه وكذا. دونك هذه بالنسبه ليه دونك مهمه برشا في العمر هذايا. Jusque là c'est clair, c'est bon pour le développement moral. Oui, c'est clair. واضح نجم نقدموا. Oui. اوكي بارفي. دونك هذا مسيو بلي سامحني دقيقه برك، فماك البلاكه الصغيره هذيك ميتي لو بارتاج فوتر ايكران، اسكو تنجم بعدها شويه ولا معلش هكا امورهم ريقله طيشه بعيده يعطيك الصح. عايش سي بون. نقصد بكو فاتون غادي que va-t-on penser de moi. donc قال لك في sa principale interrogation et que va-t-on penser de moi. كيف ما كنت نحكي لكم اهم حاجه في العمر هذا بالنسبه للطفل من 7 ل 12 سنه هو العباد تخمم فيه، هو شنو رايهم فيا العباد، لونترينور نتاعي شنو رايو فيا، اصحابي اللي يلعبوا معايا في الجمعيه شنو رايهم فيا، المعلم نتاعي شنو رايو فيا. فهمني شنو معناه؟ كي تمشي كي يجيه بوه ولا امه يقول له بار اكزومبل والله يشكر فيك المعلم تفرحوا برشا، وكي يجي بوه ولا امه يقول له والله المعلم متغش عليك خاطر اليوم ما عملش دروسك، تغشوا زاده برشا ينجم يوصل حتى يقوم يبكي. فهمتوا كيف فاتون بونسي دو موا؟ اي ميرسي. معناها الراي الاخر، الراي نتاع العبد الاخر، بون عباد مهمين بالنسبه لي في حياته. دونك وليد عمره 7 8 سنين شكون العباد المهم؟ المعلم نتاعو اللي قري فيه، لونترينور نتاعو كان يمشي يعمل كلوب دو ميوزيك باغ اكزومبل اللي يعلم فيه في الميوزيك، هذوما هما العباد اللي مهمين بالنسبه لي. دونك الراي نتاعهم هما كي يبداو يشكروا فيه باغ اكزومبل هذاك يقوي له برشا من ليستيم دو سوا نتاعو. مفهوم ولا؟ اي مفهوم ميرسي. عايشه. On continue. Donc on continue. On donc le développement, donc le 5e type de développement qui est le développement psychosocial. Donc فيه toujours la notion de stade, stade الاولاني le stade de l'espoir. هذا من صفر دونك ملي تولد البيبي حتى يكشف العمر دونك نتاع عام ونص. Là, l'enfant dépend toujours de ses parents, spécialement de sa mère, pour s'alimenter et se sentir bien. Donc, chose qui est tout à fait normale. Donc, je trouve الطفل والenvironnement donc نتاعو كيفاش يتعامل معاهم دونك في العمر هذايا ملي تولد حتى يكشي ل 12 سنه. دونك نبداو بالمرحله الاولانيه اللي هي تراوح ملي تولد البيبي حتى يكشي العمر نتاع عام ونص. نجمو نقولوا اللي الطفل il dépend essentiellement de sa maman. علاش؟ على خاطر امه اللي توكل فيه، امه اللي تنظف له، امه اللي تبدل له الكوش، امه تقوم جينيرالمون يقوم الصباح اول عبد باش يراها هي. donc il dépend essentiellement de sa mère. donc فما حتى البو donc il n'a pas une grande valeur par rapport donc للام. به في الستاد هذايا بالذات. من بعد فما le deuxième stade qui est le stade de la volonté. هذايا من عام ونص حتى يكشي العمر donc de 3 ans. Il commence à explorer son environnement proche. Donc le bébé il commence à explorer son environnement proche. علاش؟ على خاطر كيف ما قلت لكم donc la marche elle commence
في العمر نتاع عام وثلاثة أشهر دونك دو 13e و 15e mois. دونك لهنا عمل سويقات باش يولي دونك il se promène dans la maison. La patience des parents et leur encouragement aident à renforcer l'autonomie donc de l'enfant. كلمة autonomie هي التعويل على النفس يولي يعمل على روحه donc ça s'appelle autonomie. Il devient autonome. لهنا ايش لازم دونك لي بارون ils l'encouragent. معناها في العمر هذايا سورتو نحاولوا نقصوا مع هو بدا يمشي وبدا يبربش وكذا نحاولوا نقصوا من الحكايه ان احنا اون لو كاس معناها نحي يزي كلمه يا بهيم يا مصدق سورتو زاد الضرب لا معناها حتى باش تشحط وكذا. دونك هذا كل ايفيتي بالعكس اون دوا لونكوراجي على خاطر تنجم تعمل له احباط اشاك فوا نحي ريد يا مصدق يا بهيم. دونك تنجم تعمل له احباط وكاكا انه سوغا جامي اوتونوم عمره له باش ينجم يعمل دونك على روحه ويقعد ديما يخاف. من بعديك فما لي بروجي دي زونفون développement physique et musculaire, gain d'autonomie leur permettent de satisfaire eux-mêmes certaines de leurs envies. لهنا زاد في العمر هذا حتى قريب 3 سنين دونك فما برشا حوايج دونك يتعلموا يعملوها وحدهم. حتى فما شكون يولي نجم دونك يلبس بدريه دونك وحده كيبدا مفيهوش خيوط والا دونك يعاون باش يلبس حوايجه. من بعديك نتعداو دونك للستاد الثالث اللي هو الستاد دو لا كونفيكسيون القناعه. هذا من 3 حتى ل 6 سنين. لهنا l'enfant il apprend à maîtriser le monde qui l'entoure, à être curieux de tout, à étendre sa maîtrise du langage et les principes de base donc de la physique. Donc لهنا تحسوا انه هو دونك بدا يفهم la notion de gravité. بدا يفهم par exemple نقولوا احنا كي يبدا ما عادش تخاف عليه كيف قبل معناها كي يبدا فوق فرش باش يعرف كيفاش باش يهبط ماهوش باش ينقص ديريكتومون باش يعرف لي ليميت بار كي يبدا فوق فرش يعرف لي ليميت نتاع الفرش معناها ما عادش هكا جور تو توجور على سيرفي عمره 4 ولا 5 سنين ما عادش هكا جور باش يتيح لك من الفرش والا ما نعرفش هكا باش يتيح لك من الدروج انسي دو سويت. دونك لا تولي عنده اون سيرتين اوتونومي موتريس. من بعديك ستاد الاخراني بكل اللي هو الستاد كومبيتونس الكفاءة. هذا من 6 حتى 13 سنة. دونك لهنا لا فولونتي d'atteindre un but professionnel via une réussite scolaire prend le pas sur la volonté de jouer. زاد في العمر هذا sur le plan donc psychosocial تولي تحسوا il tient للقراية نتاعو ماذا به يجي الأول par exemple في القسم نتاعو يبدا عنده ان اوبجيكتيف زاد بروفيسيونيل بتاتي عمره 7 8 سنين تسالوا تقول له اش تحب تطلع يقول لك نحب نطلع مهندس ولا نحب نطلع طبيب فهمني. دونك تولي عنده ميم دي فيزيون بروفيسيونيل القدام. Il veut aussi se montrer bon, raisonnable, coopératif et travailleur. Il comprend aussi les concepts d'espace et de temps, devient Recording is on et commence à comprendre les liens de cause à effet. Donc, merci pour votre attention. Votre cours donc, de votre premier cours de psychologie est terminé. J'espère que donc فهمتوا les différents énoncés اللي معناها شفناهم مع بعضنا. Et je pense que الناس الكل donc راضية على الكور هذا. Est-ce que vous avez des questions? يعطيك الصحة مسيو كور طيارة على الآخر. نورمالمون سافا جوست تبعت لنا تبعت سي صاحبي كما قالوا الأولاد يحبوا على البي والكور. أي حاجة أخرى بربي أنا حبيت نسأل. وكاو يعطيك الصحة. أي أنفون ما سمعتش. نعم مدام رفقة بيشوف مسيو أي أنفون عايشك أي أنفون ما يمشيش لنفس لي كاركتيرستيك هذوما اللي قسمناهم يتسمى ان enfant anormal. لا با دي تو. عندي ملاحظة لهنا مسيو. تفضل. لهنا تنجم مش تكون البيئة عندها دور كبير والتعاملات مع العباد ولا والدية عندها تأثير معناها فهمت على الحاجات اللي سألت عليها مدام رفقة ولا ماشي؟ أو باش نجاوبكم une fois pour toutes d'une manière donc très général. Ben, ce que je venais d'annoncer
اي d'ordre général et dans la moyenne. اش معناها؟ معناها هذايا c'est un phénomène général et dans la moyenne. La moyenne معناها نجم نقول لك على 10 من الناس فما 5 6 qui ont ces caractéristiques là. مش معناها انهم الاربعه الاخرين اللي قعدوا ماهمش نورمال. Non, pas du tout. Ils peuvent avoir donc une enfance اللي ما تجيش مع لي كاركتيرستيك هذوما ومن بعد ديك il peut être un adulte ناجح في حياته واموره مريكل. D'accord. Donc راهو كيف ما قال زاد الانترفونون توا قال انه l'environnement عنده دور. بيان سور كو l'environnement عنده دور. معناها هذوما نحكيو ديما في dans une société donc rurale. نجم يكون الطفل زاد اللي مولود في الريف مش هكا ونجم يكون دونك الطفل اللي مولود في البرنور مش هكا فهمني. دونك سي بور سا اللي هذوما راهم ينطبقوا دونك دون مانيير دونك جينيرال. Donc, quand est-ce qu'on peut s'inquiéter إذا l'enfant مثلا à l'âge de 6 ans ما عندوش الحاجات اللي كاركتيرستيك هذوما اللي حكينا عليهم. Est-ce que avant 6 ans نجم نقولوا هكاك والا après 6 ans ولا شنو بالضبط؟ هو il faut mettre un écart نتاع 2 ans plus. داكور هذا هو سؤالي بالضبط. معناها une moyenne de 2 ans. معناها توا مثلا انا كي نعطي دي كاركتيرستيك في عمر 5 سنين كان وصلنا للصعب ديزانكيتود. داكور مسيو سؤال بالله. مسيو مثلا صغير يحشم ولا يخاف شنو نجم نعمل معاه باش ينحي الحاجتين هذوما؟ شنو هي لي زيتاب اللي قداش العمر؟ لا تيميديتي كيف ما كنا نحكيو راهي ال سيرفيان نورمالمون في العمر نتاع 5 و6 سنين و7 سنين. فهمني معناها السيرفيان معناها كي يبدا عمره 5 6 سنين و7 سنين و8 سنين وهو حشام سي تو تافي نورمال. بعديك سافا باسي. فما عوامل مؤثرة كي يبدا اكثر من 7 8 سنين. هذا مسيو مثلا انت لازم تعرف الخوف منين جاي. هذاك السورس نتاع الخوف مثلا ينجم يكون بوه صعيب مثلا وكي يجي يترينا يخاف. بالله خلينا نسمعوا سامحني خلينا نسمعوا ريبونس تاع المسيو ومن بعد نتكلموا. عايشكم. باه قلت لكم انه لا تيميديتي معناها سي فينومين اللي هو توتا في نورمال بارابور للعمر تاع 5 6 7 8 سنين. حاجه كي نورمال معناها نقول على خاطر لي هما بيدهم اللي يصنعوها تيميديتي هذيا. معناها يحطوا الطفل سي وليد الصوت قاعد يقص من ايش قاعدين نسمعوا فيك بالكدا. فيك دي جون اللي يبداو ما همش مرتاحين معاهم انا باز عمرهم يحتاجون باليد. بار اكزومبل لا تيميديتي تنجم ساعات لي بارون يسمعوها في فموش باش نقول لك بارلم عليهم الكل ويبوسهم الكل. اوركو هو ما يحبش ولا فما فيهم دي بيرسون اللي هو يخاف منهم. هو كيك يراهم يخاف منهم. انت عمرك لا تفهم علاش. دونك من بعديك تشد وتزيد تعيط عليه وتقول له علاش ما سلمتش على عمك فلان ولا تاتاتك فلان زيد تخوفه اكثر. فهمني وما تحاولش انك تفهم هو علاش على باز ما يسلمش عليه بار اكزومبل. وذاك يلفا انكريستي اكثر تيميديتي اللي هو فيه. معناها باش يزيد اكثر يولي تيميد اكثر من قبل. فيها كوتي هيريديتير مسيو؟ لا مسيو عندي سؤال. نيرفوزيتي وي. تفضل. ميرسي. تفضل. مسيو بلاي باش نسألك. تفضل. طفلة يعني يبدأ صغير كان يخدم الحاجة هذيك السافا على الآخر يعني من بعد ليك ولا يخاف منها بالرغم هو لا طاح منها ولا ما عملها بالغلط لا حتى شيء كان يخدم فيها نورمال وصيحة على الآخر من بعد ما عادش يحب ولا يخدمها. علاش؟ انت تراني؟ اي باه جيمناستيك. اي جيمناستيك. باه
شنو الأعمار اللي عندكم؟ 6 سنين. 6 كانت سنين. تخدم يعني روع على البوتر صحيحة صحيحة وجوها على الآخر، جوها باهي على الآخر. بعد ليك ولت تخاف، ما عادش تحب تخدمها، بالرغم يعني ما طاحتش ومعني ما بالرغم صارت هو لا بليسيور، هو كيف ما كنت تحكي لا بليسيور هو الفاكتور الكبير بكل اللي يخلي انه لو سبورتيف كو سوا في عمر كبير ولا في عمر صغير انه هو يقعد خايف. دونك من ليليمون هذايا سي تو تافي لوجيك. سينو فما حاجه اخرى، فما ان هي هذيا تنجم تكون وانت دونك ما ريتهاش ان مشات تفرجت في كومبيتيسيون اخرى ورا تاعها، والا تفرجت في اتحاد دونك في التيلي والا في سور يوتيوب، والا اللي خلاها ان هي بنات ان هي زاده هي بيدها تنجم تصير لها الحاجه هذيك. دكا دونك حتى وكان انت ماشي في بالك دونك كيف ما فهمتك انا بالضبط معناها ايش تقصد. دونك تقول بار اكزومبل كنت راني فيها كيف ما قلت انت على الروح على البوتر، كانت تخدم فيها جاتك الجمعه الجايه ولا انت ريفيوز جمله باش تطلع على البوتر، والا طلع على البوتر تقول لها رو تخدم لك اي حاجه اخرى الا رو. دونك البو نجم تكون هي فك اللابس دو طون هذاك اللي روحت لدارها حلت يوتيوب، تفرجتش في تفرجتش في فازا في التيلي، تفرجتش في ان اكسيدون دونك الناس ما مشيتش تفرجت في كومبيتيسيون ورات واحده طاحت قدامها، معناها اليوم بليزيور فاكتور. في حالة فهمتك، يعطيك الصحة عايشك. نسيب بالله اللي فما ناس فما ناس هازين يديهم يحبوا يتكلموا، ما ندخلوش نتكلموا طول هكا. تفضل. ديانا سارة عارفاوي من بكري هزت يديها وقص عليها توا ممكن تفضل تتكلم. سارة عارفاوي. مانيش نسمعوا فيك يا سارة. لا كنت تحب اكتب الكيستيون بتاعك في لي كومونتير تنقراها تسي وليد وتسمع الريبونس. مانيش نسمعوا فيك، اكتب الكيستيون بتاعك في الكومونتير حتى بالدارجة كنت تحب وتنقرا لك وتسمع الريبونس. الو وي نسمعوا فيك تو. الو وي تفضل. باهي دكتور، تجينا طفلة مثلا ما تحب تعمل حتى شيء، وها برينسيبالمون جايبها خاطر ما تحبش كل حاجة يقولها أعملها تقولها ما نجمش. جابها لي باش نتعامل معاها كل حاجة ميم بسيطة، معناها باش نعلمها غولا دافون سامبل لي با كل شيء تقولك ما نجمش نعملها. بربي مدام عمرها 6 طفل سلمى كل شيء يقول ما نجمش الكلمة نجمش. هذايا نتاع بيدو بسيكاتر فرانشمون. مادام تعدي الليكتور معناتها باق une petite phobie من هذا bon قلت لي كل سبور كلهم معناها ريفيوز دو ديكزيرسي دو بارتاج حتى لا انفاسيتي معناها الحق لازم يهزها تشوف بيدوبسيكاتر معناها. باه سي وليد ما فيهاش حكايه فيهاش لا. ميرسي عايشك عايش. لا كيستيون تاع سارة العرفاوي الصغير. انا عندي ميم كيستيون. صغير اللي ما يسمعش الكلام. لا كيستيون تاع سارة دونك كيل سونس في لونترينمون ما يسمعش الكلام بصفة عامة. جو بونس في لونترينمون خاطر
خاطر ما يسمعش كلام بصفه عامه ديما أنا معناها هذيا امور دو لا بيدوبسيكياتري معناها فهمني. في لونترينمون بون انت ولا سيتوياسيون خاطر فما زاد العمر يحكم. خاطر فما تو مثلا عمر 5 سنين و4 سنين و6 سنين الصغير ديما راهو بالنسبه ليه جاي يلعب معناها لو فات دو لوبليجي ابروندر اون تكنيك معينه ديما بالنسبه ليه باش تقلقوا. دونك ديما لا سيتوياسيون دو جو وتعلموا تدخلوا فيها التكنيك هذيك ديما باش تكون له معناها خير له من انك انت تشد له ديكورتيك معناها لا سيتوياسيون وتشد تخدموا باغ اكزومبل كان رولا دافون ولا رو داكور. هذيا فما برشا كي يزيد معناها في عمر 4 5 6 سنين ما يتعلموا لكش وما يحبوش يتعلموا يرفيوز كي شوز كي تو تافي نورمال خاطر هو في مخه مازال يحب دونك يلعب. سينو ما يسمعش الكلام دون مانيير جينيرال. هذيا دونك سي اون هيستوار دونك دو بيدوبسيكياتري. قلديش اللي فما قبليك سالو كيستيون على حكايه الصغير اللي كي يوصل لاج سيزون فما دي كريتير لازم تشوفهم ما كانش فما معناها بروبليم. كان بلي تعاود توضح لنا خاطر انا صارت فما بروبليم د كونيكسيون كان توضح لي على حكايه لي كريتير وشنيا معناها اذا كان فما بروبليم شنيا تتعامل معاه معناها. هو خلينا نقول لك حاجه. هو السؤال بالضبط قالت لي كاركتيرستيك اللي قريناهم على فاز دو لونفونس سواء développement psychomoteur ولا sur le plan développement cognitif ولا sur le plan de développement moral. قلت اللي هذوما معناها اللي كنا نقراو فيهم ils sont un phénomène général معناها et c'est une moyenne معناها 5 6 وليدات على 10 وليدات تلقاهم جينيرالمون فيهم الكريتير هذوما. هذا مش معناها انهم الاربعه ولا 3 اللي قعدوا دونك اللي ما توفاش فيهم الشروط اللي كنا نحكيو عليهم هذوما كل انهم هما وليدات مرضى با دي تو. ينجم يكونوا دونك سو فينومين لا معناها نتاع الكريتير هذوما ما تعداوش بهم بعديك يلبوف اتر دونك دي بونز ادولت معناها بعد كي باش يكبروا باش تلقى عندهم ان ديفلوبمون تو تافي دونك نورمال. واضح يعطيك الصحة. اوكي عندي أميمة الذوادي تحب تسأل سؤال تفضل. عندنا كيستيون صاحبي عايشك. ايوه عسلامة سي وليد. عسلامة. نحب نسألك سؤال بالنسبة للصغيرات اللي عندهم مرض التوحد فماش طرق معينة تخلينا نتصرفوا معهم خاطر في الليكور ساعات جيمناستيك يجيبوهم لك معناها ما تلقاش كيفاش. صحيح. بون انت قداش عندك من اليمون؟ بون بور لو مومون انا توا مانيش قاعده راني تعرضت لها كديكا كيما هكا تعرضت لهم في الليكور نتاعي يجوني 2-3 صغيرات يقول لك مولا السالة راني هم لي معناها صحيح. لازم تحاول كيفاش تتعامل معاه. شو بارابور للوليدات معناها اللي مرضى بالتوحد principalement essayer de ne pas les mélanger معناها les enfants normaux. معناها تبدا عندك سيونس دونترينمون عندك فيها 10 وليدات وجابوا لك زويز ولا واحد دونك مريض دونك كيف ما قلت انت معناها بالتوحد. اول حاجه essayer de ne pas les mélanger مع الاخرين معناها مع اللي نورمو. هذه الحاجه الاولانيه. وحاول انك انت حتى كان باش اعمل ان جروب معناها ما تقبلش واحد وحده وحاول كان فماش يزوز 3 مع بعضهم سا سخي ميو. وحاجه اخرى اعطيهم نقولوا احنا ان اسباس سيكوريزي معناها سيكوريزي شنو ما يبداش فيه. هما يختلفوا المرضى التوحد يختلفوا من واحد لواحد. فما اللي يسمعك ويفهمك وفما اللي ما يسمعكش وما يشوفكش معناها حسهم همش الكل كيف ليه هما فيهم دي ديفيرون كاتيجوري. ما انا نتصور صعيب شويه انهم كلهم بيجيوك مع بعضهم هكا فهمني. مين اللي حبيت نقوله لك انهم خليهم يعملوا اللي يحبوا عليه معناها تحط انت ديزاتو كيف ما قلت لك سورتو با تو لي ميلونج با مع لي جون نورمال. هذه حاجه مع الوليدات نورمال وحط لهم نقولوا احنا في سباس سيكوريزي
بوكو ديليمون معناها والا بوكو داتوليي 2 3 4 5 اتوليي داكور، تحاول تقيديهم عليهم معناها كل واحد كل اتوليي توريه هكا تشد له يده وتوريه كيفاش باش يعمل فيه، ومن بعديك تسيبوا دونك هو يتعدى عليهم وحده وتخليه يعمل اللي يحب عليه هو. هذايا دونك هما جينيرالمون ما نجمش يراو واحد يعكسهم. حتى وليت نخاف انه يلعب لي بالماتريال يضرب روحه، وليت نبدل الماتريال بامبايل، تكون الأنبولة خير من يهز لي حاجة. راني قلت لك الفو كو l'environnement soit très très sécurisé. على خاطر فريمون ils n'ont pas de concentration, ils n'ont pas d'attention. ما يعرفوش الخطر معناها مازالوا ما يعرفوهوش فهمني. دونك ديكو لازمك ديما تولي سيرفي، اما ديما خليه يعمل اللي تحب معناها ما تدخلش معاه انه هو il peut s'énerver خاطر هذاك il peut être très néfaste par rapport للبيرسوناليتي نتاعو. داكوغ عايشك مسؤولية صح. يا وليد فما برشا اسئله ما نعرفش بون كان هكا يبعثوا لي سي صاحبي خاطر فريمون توا باهي. جوست اخر سؤال نحب نجاوب باش نسالو لك خاطر فما شكون عنده اسكو الوالدين ينجموا يدربوا ولادهم ولا يعني لي بارون دو بريفيرونس با دو بريفيرونس من بعدهم. باهي بلي ناخذ اخر سؤال خاطر عندها برشا هزه اللي هي معلش واحد فما وافق اشراف بسبيس تفضل. عندك برشا هزه يدك. عظيم. مرابي بكري حكينا على الكا اللي حابة تطلع فوق البوتر وبعد قاعدة خايفة. كي تلقى واحد كيما كيكا خايف من الليمون كل شنو لازمك تقول له باش هو ينجم بعد شو لازمك تعمل؟ هي بالضبط قبيليك ما قالتليش طالع على البوتر وخايف باش تعمل غو وقتها. اي لا هي قالت لك كانت تعمل في الرو بارفيتمون ومن بعديك قصت من بعديك بين ليلة وضحاها قصت. أنا تو باش نجاوبك على سؤال قلت لها أنا جاوبتها قلت لها راهو هذيا حتى وكان هي أنها با إيتي بليسي خاطر قالت لي لا طاحت من البوتر لا صار أكسيدون لا توجعت لا حتى شيء مي أنا ديسيدي ولا ظهرت أن هي لا سيونس اللي من بعدها خافت ولات أن بو بلو دونك فيغ لا رو. قلت لها أنا راهي باز يا تفرجت ولا رات ولا سمعت ولا فهمني ولا تنجم تكون حتى روحت حكيت مع خالتها من باو موضوعها قلت لها هو كيفاش نجم تعمل هكاك ما تخافش على روحك كرومتك تكسر واسي دو سويت. دونك قعدت لها كيف الشغل. سينو توا انت قلت لي كيفاش بارابور للانيسياسيون مش حتى انيسياسيون اي حاجه خايف منها كيفاش نحكي معاه باش نقنعه باش ياخذ يعمل توريه تحاول نهار تجيب دي سيكونس معناها حتى على تليفونك وتوريه لو جيست بارفي قدامه معناها حاول انك انت تسيليكسيون كلكو سيكونس هو صغير توريه نتاع الجيست هذاك وكومون يل سو في بارفيتمون افيك ان شامبيون باغ اكزومبل اولمبيك في الجيمناستيك توريه لو جيست بارفي وتوريه له فك السيركونستانس هذيك نتاع هي خدمت على تابي وفما جمهور وصفقوا عليها سي دو سويت. دونك توريه النجاح وتوريه ان هي ولا هو ينجم يعمل هكاك ويكون كيف السيد هذاك. سي سكي فا لو موتيفي سور لو بلان دونك مونتال. داكور ميرسي مسيو بلي ملاحظه تفضل. في الكا هذه هو الصغير ما لازمش يعرف او معناها يفيق اللي المدرب نتاعو في اللحظه ذيك هو مركز معه هو بالذات. هذه مثلا دو ينجم يشاركه هو مثلا يقول له يجا نحط له الماتريال جيب هذه هز هذيك دونك يدخلوا في الواحد ومن بعد انه هو يولي كوم ان انترونور الوليد هذاك فهمتني ويدخل في الجو معناها بشويه وما نعرفش اسكو صحيح انا هكا ولا هو هذايا صحيح اما سرتناج معناها مش من الاول. بون من الاول هكا العمر نتاع 5 6 7 سنين ينجموا كل يلمدوا الماتريال هذاك اللي فات انك انت تحسوا انه هو يترانا في كلوب والكلوب هذاك معناها كيف هو يترانا فيه نتاع الناس الكل. دونك الناس الكل لازم تحط الماتريال الناس الكل لازم ترجع الماتريال الناس الكل لازم تستحفظ على الماتريال هذاك على خاطر الكلوب هذاك راهو الناس الكل. من بعديك
سيت فونكسيون لا اللي هي انك انت هو تحسه ولا مش تحسه، انه تو ريسبونسابيليز انه هو بريسك يكون لادجوان نتاعك ولا سكون نتاعك، على خاطر هو الي بلو بيرفكسيوني ولا متقدم الي تافونسي على بقيه الجروب. وي اون بو دونك نجمو يكون عندنا ان بروفيل باراي في نقولوا احنا في الجروب نتاعنا. شقد هذايا نعملوها دون ديزاج قدام شويه، معناها كي يدخل في الادوليسونس وقت نجمو نعملوها. علاش؟ على خاطر في البريود دو لونفونس اللي يسكن ابل لا جالوزي. دونك يخرج لك واحد، تخرج انت واحد من له اللي هو يبدا طياره، تخرج وهو من له نتاع الجروب اللي عندك نتاع 7 ولا 8 ولا 10 من الناس، يولي هو تحسوا انه هو إلي بلو ريسبونسابل على الجروب كيفك انت كيف هو، وهو على خاطر اللي بارفي. سا بو كريي لا جالوزي والامبيونس جينيرال نتاع الجروب تنجم تفسد، حتى عباد نجم معناها اصحابه يتريناو معايا يوليو ما عادش يجيو يتريناو. دونك جينيرالمون سي دي كونسيي في اللي بازاج 8 و9 سنين و10 سنين مادام مازالوا وليدات صغار ويبداو حساسين برشا. دونك ايفيتي سو جور دونك دو كومبورتمون. اوكي يعطيك الصحة دكتور. عايشك اللي عنده كيستيون ما جاوبناش عليها يكتبها ويبعثها لي تنعديها لسي وليد. ما فما حتى قلق. la séance prochaine أول séance تجاوبكم على الكيستيون اللي باش تبعثوهم لي الكل إن شاء الله. إن شاء الله داكورد. عايشك أخويا. أوكي ميرسي سي وليد. on va s'appeler إن شاء الله. On va s'appeler على السيانس الجاية إن شاء الله. فوالا داكورد. عايشك. ميرسي. عايشك. ميرسي. الآخرين إن شاء الله نقعدوا من بعديك افيك ليان جديد. ليان جديد مش نفس الليان. اوكي مسيو. وقتاش من بعد؟ عطيتلكم سينيدال ولا في الجروب تاعك. صاحبي تأكد أنا بربي وقتاش من بعد. باهي لحظة برك اقعدوا معايا تنأكد لكم. في بالي من 7 ل 10 قال. نحبوا نقدموها شوية وتنقول لكم وقتاش. كان فما حاجة تنبعث لكم على الجروب. أي ميساج قدمها لنا شوية ما الواحد ينجم يركح أموره. ماشي صاحبي مش صاحبي بربي رانا نحنا نخدموا زيدا كي تقدمها شوية ما نجموش زيدا مسيو ماذا معناها نقراو في الكتب وميم طون نبداو معناها الوقت اللي حطوا سني نورمالمون سي بون يبداو الناس الكل في ديارها.